اسكندريه. الله الله الله، بص بقى ايه الجمال ده، ايه الجمال ده، يعني اسكندريه عند القلعه. ايوه حاجه، بص السحر والجمال، بص شكل البحر، ايه ده ايه ده، انا عايزه اروح اسكندريه. مش ده احنا طبعا معاك ورحنا كلنا مع بعض، بس انا عايزه اروح اسكندريه بجد، عشان المخرج بيقول لي احنا وديناك. لا انا عايزه اروح بجد. ايوه بالظبط، انا عايزه اروح البحر الازرق الحلو اللي هناك ده. لا حاجه لطيفه جدا، وواضح برضو من حاله المرور في اسكندريه، طبعا الساعه 8 في الوقت بدري، فلسه لغايه دلوقتي الحمد لله الدنيا لطيفه.